بعد اللي صار امبارح يا شيخ حكمت صار لازم نوضح اوراقك. بعد اللي صار وبني معروف نتفوا شوارب بني معروف بسببك يا قواد ربعك، أنا بدي أتحدى أي واحد بقنوات، أي واحد زلمي بقنوات أتحداه يطلع يقول لنا فندق اللي على طريق قنوات للدعارة لمين؟ اللي شغلته دعارة لمين؟ اللي بيأجر الشقق والغرف تيطيحوا فيها البنات المعروفيات والغربتليات وشباب بني معروف لمين؟ أتحدى أي واحد بالسويدة يطلع يقول لنا وقت ما هجم راجي فلحوط وكلبك يا هجري، كلبك سليم حميد، على الفندق وصوروا النسوان وصوروا الزلم وهم عم بيتطايحوا عشان يذلوك، لمين هالفندق؟ قال نخوة وكرامي. ولكن اللي بيشتغل بالدعارة فيش لا نخوة ولا كرامي، بس قاعد عم بتصف حكي، قاعد عم بتصف حكي. يا شيخ حكمت ضب اغراضك، ضب اغراضك وانقلع براحتك قبل ما نوصل ونقلعك بالصرامي ان شاء الله.